أطلق صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله يوم الخميس بالقصر الملكي بفاس على إطلاق الحملة الوطني للتلقيح ضد فيروس كوفيد-19. وبهذه المناسبة تلقى جلالة الملك حفظه الله الجرعة الأولى من اللقاح المضاد لكوفيد-19. وتأتي هذه الحملة مباشرة بعد توصل المملكة المغربية ب2.5 مليون جرعة لقاح، تتمثل في 2 جرعة من لقاح أسترازينيكا تم التوصل بها يوم الجمعة 22 يناير، بينما 500,000 الأخرى المتبقية من جرعات لقاح سينوفارم يوم 27 يناير 2021. كاميرا إيكواكتو.ما انطلقت إلى عين المكان لتتبع مجريات الحملة على مستوى مدينة الدار البيضاء. حنا هنايا تنتواجدوا في مستشفى 20 غرفة 1953 اللي هو تابع للمركز الاستشفائي الجامعي ابن رشد، وهنايا هو نقطة من بين 9 نقط اللي تم تجهيزها باش تم فيها عملية تلقيح ديال العاملين والموظفين بالمركز الاستشفائي الجامعي ابن رشد. دونك حنايا على اتم استعداد باش نبداو هذه الحملة. يعني حنا من تقريبا 10 في شهر 12 وحنايا كنستعدوا. درنا بليزيور سيونس دو سيمولاسيون نتاع كيفاش غادي تدوز عملية التلقيح. وكنا كونا لجنة اللي كتكون من المدير العام للمركز الاستشفائي ومدراء جميع المستشفيات اللي داخله في المركز الاستشفائي الجامعي، وكذلك ممثلين إداريين وممثلين عن مصلحة طب الشغل والصيدليين. درنا دي سيونس دو فورماسيون بور لو بيرسونيل اللي غادي يقوم بعملية التلقيح. احنا بيان سور هذه العملية غادي نديروها على مراحل طبقا للتعليمات اللي كعطيها وزارة الصحة. تستهدف حملة التلقيح ضد فيروس كورونا المستجد المواطنين الذين تفوق أعمارهم 17 سنة وفقا لجدول التلقيح المكون من جرعتين. تقدر نسبة الساكنة المستهدفة ب 25 مليون نسمة. ستعطى الأولوية لبعض الفئات المستهدفة لا سيما المهنيين العاملين في الصفوف الأمامية، ويخص الأمر مهنيي الصحة، السلطات العمومية، قوات الأمن، موظفي التربية الوطنية، وكذلك كبار السن والفئات الهشة المعرضة لخطر الفيروس قبل أن يشمل بقية الساكنة المستهدف. L'opération de vaccination nationale a commencé aujourd'hui après l'inauguration officielle par Sa Majesté, que Dieu l'assiste. On a commencé d'abord selon les doses reçues par les catégories de personnes qui sont en première ligne et par les personnes âgées de plus de 75 ans. Notre site va recevoir les gens de plus de 75 ans. Alhamdoulilah, on a commencé ce matin, on a reçu le vaccin et on a commencé après la sélection bien sûr, après la vérification des coordonnées des candidats et après la vérification des contre-indications au vaccin. Donc تنديروا واحد l'interrogatoire au début باش كنعرفوا la personne واش عندها des contre-indications le vaccin. كاينين des contre-indications absolues ou كاينين des contre-indications provisoires. Donc pour les contre-indications absolues, l'allaitement et la grossesse. Ou la deuxième contre-indication, c'est une réaction allergique sévère suite à un vaccin ou un médicament ou une prise d'injection. Pour les contre-indications provisoires, on a la première en cas de maladie, d'infection ou bien de grippe ou tout accès aigu d'une maladie chronique. Donc, on attend un autre rendez-vous en attendant la guérison. Pour la quatrième note, c'est la deuxième contre-indication provisoire. C'est quand le patient est sous traitement immunosuppresseur.
les gens اللي عندهم la greffe d'organes ou عندهم une maladie sous corticoïde de longue durée ou bien عندهم un cancer تياخدوا la chimiothérapie ou bien la radiothérapie ou bien ils présentent une contre-indication حتى كيعطينا le médecin traitant l'accord on l'accepte on fait le vaccin. الحمد لله l'opération تدوز بواحد الطريقة منظمة sur le plan logistique, sur le plan administratif et médical. On a reçu alhamdoulilah des gens qui sont candidats جاو فرحانين وتشكروا سيدنا الله ينصرو اللي وقف على هذه العملية بواحد الحازم باش خدينا الجرعات مع الدول الاولين اللي كانوا سباقين للتلقيح. وان شاء الله هذه العمليه غتكون بطريقه تدريجيه حيت كان سبقنا الناس اللي في وضعيه هشه مع حضور اللقاح غادي يكونوا ديك الساعه دوطخ كاتيجوري. وراه هذه العمليه كتخص المغرب كامل. بدينا بالفئات المستهدفه ولي زون اللي فيهم الحالات كثيره، يعني اللي عندهم واحد حاله وبائيه مهمه. ومن بعد راه غادي المغرب كله غادي يستفد بيان سور الفئات اللي بين فايتين 17 عام حتى ل 75 عام فما فوق. انا مواطن مغربي ومغربي بيور. العمليه دازت بخير وعلى خير، ما حسينا بحتى شي حاجه، الحمد لله حمدنا الله وشكرناه. فهمتي والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. احنا الاولين هنايا، انا راه من البارح جيت هنايا وقالوا لي رجع الغد وجيت والحمد لله هذا الشيء داز بخير وعلى خير. الخاطر ديالي والعقل وباغيه ندير ملي دار البيكسر باش غادي نمشي ندير انا الاولى. ايوا سخر الله فيه وحنا زينه، هادشي اللي كاين. كل شيء بخير الله يعاونهم، كل شيء خدام مزيان. غنعمل المعامله كيعملوا زعما مزيان كل شيء من الاول حتى الاخر. Nous sommes très heureux d'avoir participé à la campagne de vaccination lancée par Sa Majesté le Roi Mohamed VI. Ma grand-mère de 99 ans s'est fait vacciner aujourd'hui et tout s'est passé dans les règles sanitaires et protocolaires, alhamdoulilah. Et nous sommes très heureux d'avoir participé à cette campagne. L'opération elle a été prise en charge ce matin. Oui, on a demandé ses antécédents médicaux et après les réponses fournies par la famille, elle s'est fait vacciner. أكد وزير الصحة خالد أيد طالب أن البلاد قد تبلغ المناعة الجماعية ضد فيروس كورونا مطلع مايو، فالمغرب سيستهدف تلقيح 80% من الساكنة للخروج بسرعة من هذا الوباء. ويمكن للمواطنين والمقيمين الأجانب من الفئات المستهدفة التأكد أو الحصول على موعد اللقاح ومركز التلقيح عبر البوابة الإلكترونية لقاحكورونا.ma أو عبر رسالة إلى الرقم المجاني 1717. Pour suivre toute l'actualité d'EcoActu.ma, inscrivez-vous sur notre chaîne YouTube et rejoignez notre communauté sur Facebook et sur les autres réseaux sociaux.